بنيتي ما بينك صلي براسك حسس براسك دابا شي 5 دراهم باش تكون خير اش خسر 5 دراهم وخلي 5 دراهم اخويا غدا صافي يا شويه لك حبيبي يلا سي ما عندك اخويا يدوي معاك شي واحد في الزنقه ولا حدي راس واش اختي الميناج عيبه شوفي ليا فاش ماك الله يسهل عليك اختي راكي عارفه القضيه راه والو صافي وقفت ساليت الله يحفظك اختي ماشي مشكل شي اكرام ضربوني في الزنقه اختي اكرام شكون ضربك واحد عاري امي قلت باش نضر معاه هو يصرفقني زد قدامي زد قدامي نولع عليك امك سيبه هذا ماك اخويا اش بينك وبين هكذا اللي تضربو كندوي معاك اش بينك وبين خويا تضربو كتعرفو اختي راه باسل عندك حيد يدك عليه ما تقربش لي اول حاجه وما عندكش حق تقرب لخويا حشومه راه تجي شي نمره اختي ما بغيتش ندير فيك يدي اشنو غدير في يدي الدري راه داسر راه كيضرب الدراري الصغار كيتعدى عليهم اللي حتى شي بنادم عين لي امو اختي الله يرضي عليك راه جيتي نمره اختي ما بغيتش نخسر معاك الهضره ولدي ما تبقاش دير لي ما تحطش يدك على ولدي ولا خويا راه سالا واختي احترمتك اختي والله يهديك اختي راه نجيب لي با احسن من مامو ما عندوش با وما عندوش امو با امو ميتين وانا اللي عنده كتفهم اختي الله يدير شي تاود الخير وصافي هادشي اللي نقول لك سمعتيني يا ولدي راك حيد يدك انا غادي نهضر معاه باش نفهمو اختي اختي هاد لي زياد شاريهم ب 60 درهم ما رابحهمش معاك اختي اكرام عرفتي شحال فرحان اليوم ياك والله غتكوني ليا وغنكون ليك ان شاء الله لا بغى الله ان شاء الله هي بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع اه شنو عندك شو تقبليه ولا لا واش تقبليه ولا لا ما نهضر شنو انتي عارف انا غادي نسكن مع دارنا وباقي ما واجدش باقي ما واجدش راسي اه بالنسبه لخو ما خويا شوف كي صافي مع شي واحد في العائله ولا خليت شي واحد العائله حتى انا يلا غادي نتكلم بك تيا راك عارفه ما نقدرش نهزكم بجوج واش عارف شنو كتقول ولا لا عارف كنقولها اكرام واش قلت شي حاجه ماشي هذه راه كدوي على ولدي وعلى خويا اللي ما يمكنش انا نتخلى عليه ما يمكنش ندخل عليه حتى ولد المراه لهذيك الدار هذيك الدار دارو
الكرام دابا انا واش دابا انت غتولدي وغتولي هز اخوك وانا هز انا هزك انت وولادك وخوك. نقول لك واحد الكلمه السي صهيب باش تعرف اللي ما غيبغيش ليا خويا ما عندي ما ندير به، ولا كان هاد الزواج انا غيجي راجل وغيقول لي اخوك ولا اخوك ولا اخوك حتى هو ما عندي ما ندير به في حياتي. وانا من اليوم سيدي كنواعدك عمر راجل المراه ما نشوفه، اللي ما غيبغيش ليا خويا ما عندي ما ندير به. وحتى دابا شكرا يا صهيب. اكرام يلا تلقانا نتيا تلقى راه الناس كيتسناو يلا تلقى غسلي المواعن يلا السمار باش غسلينا هاد المواعن هادو يلا تلقي ويلا من اتفقنا عليه صافي سيري ترى الشهر نكمل داك الشيء وقال وقت ما دايره والو صافي خويا خودي داك الشيء اللي كاين دابا صافي سيري ترى وقت ما دايره والو يلا الله يعاون. D'ingrédients à un plat préparé. صافي مزيان اخويا عرفت شنو انا بغيتك غير تقرا وتكمل قرايتك، واخا انا ما قارياش بزاف اخويا ولكن باغا نقريك انت يا ماما. كان الحلم ديالي هي تقرا وتكون شي حاجه ياك. عرفتي قالت لي مولات السوايع ملي كنبغي ندخل عندك كتقول لي ما غاديش تدخل حتى تخلص. امتى قالتها؟ قالتها لي اليوم ملي مشيت مع الجوج. ودخلتي ولا ما دخلتيش؟ ما دخلتش. صافي حبيبي انت غدا غادي نمشي معاك غدا، وهاد اليومين كنوعدك انا نخلصك صافي نمشي نخلصها ومابقاش اخويا تحبسك صح. عقرا نتايا ضروري صافي حبيبي صح. يلا قراك بيدا باش تنوض ترتاح. السلام عليكم رشيد. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ نقصر عليك عاوتاني يا رشيد. شي باكيه السكر وباكيه تاتاي ترش الله يسهل عليك. باقي ما خلصتيش في الاولين باش نعطيوك عاود ثاني. ما انت عارفني كنخلصك رشيد الله يسهل عليك. انت عارف راه الشهر نخلصك راه كنسحب راسي غنتخلص ما تخلصتش. ماشي مشكل. باكيه سكر؟ باكيه سكر وباكيه اتاي الله يحفظك. صافي وانت الا جي عندك خويا بقى تعطيه كنكون خدامه بقى تعطيه الله يسهل عليك رشيد الله يحفظك اخويا. ماشي مشكل. يلاه ارفع الله يا ربي الله على خويا سخون الله موران شويه حبيبي ما يا اخويا قلت لك اخويا والنعاس وحبيبي واخويا وعلى خطر تقعد شو كيحال فمك الضبع نوض نوض وخام نوض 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 ونوض عندك واحد المفاجاه نوض خيا زعما نعس خيا نعس حياتك كامله نعس نوض تقعد يلا نوض اخويا نوض اخويا نوض حبيبي نوض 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 عرفتي شحال الساعة دادي مشيت قضيت شغلي أنا وجيت نوض قعد نوض نوض خير خير ناس وصافي نوض قد ضحك عليا نوض قعد نوض خير ناس خرجي والله ما ناس الليل كامل هاك شوف ما باغيش نحفظ صافي عيش من حفاظ تاش من حفاظ أنت عيش من حفاظ كتحفظ نوض راني كتبت لك الدار ها كتبت لك الدار والله والله علاش أخويا ما غنتزوج ما غنولد ولاد انا صافي كبرتك انت هو خويا انت هو ولدي انت هو با انت هو امي وانا كتبت لك هاد الدار هادي وكنتيق فيك الدار كامله الدار كامله علاش اختي درتي هادشي علاش صافي انت راك انت هو وليدي شكون عندي من غيرك انايا وانا خويا بغيتك تزوج ليا وتعمر ليا الدار بالوليدات صافي انا فاتني فوت اللي عطا الله عطاه صراحه هاد الوريقات جاو في وقتهم حاط عيني على واحد الدريه ياك اخويا شكون هاد الدريه حد دري بنت الناس ودري ويش
تنجيبها لك تشوفيها ياك اخويا ان شاء الله وتفرح لي زعما يا ضروري يمشي نمشي الخطبه وصافي راه بغى الاولاد بغى الدار تعمر يلا نوض حبيبي نوض صافي يلا شكرا لك شكرا بزاف راك ولدي مسطي انتي امي واختي وكلشي انت راه كلشي في حياتي عمرني تخلى عليك ولا تخلى عليا ياك توعدني يا راه ماشي طيب لك تنوض تاكل مشي اللوبيا الله يحفظك اللوبيا اه تنعس اللوبيا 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 توحشت ندير طز طز يا حبيبه بنيتي اكرمك اراد الدري خليها تنعس خليها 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 تنعس اسلمى شوفي اختي كرام اريد الدري بغيتيها سيري وديها ارا وين يقول لك صح اصلا ما شدهاش مزيان اصلا ما شدهاش مزيان انت غتشربين انا راك كبرت كيفاش راك الدري ما بشويه على الدريريه اخر مره لقاك هزها اكرام اخر مره بغيتيها سيري وديها الطالبات هو انا كحس انت نقصد التلفازه خندوي معاك واش هذيك لوسه ولا سوسه ماكش هي شي باغي غنعرف غير بشويه غتخلع الدريه ما غنخلعها ما والو دابا انا داويه معاك نتايا دير لي شي حاله مورد الله يرحم لك الوالدين ما دير لي شي حل شنو بغيتي في هذا الحل هذا انا حل بغيتيني ندير لك واش كري ليها ولدي لا اي حاجه ما تبقاش جالسه معايا انا في الدار خصك تعرفي راسك على ملك الدوي هذيك راه اختي هذيك اللي ربيتني وفي منظر بقى هازل الدريه واش باغا تفال عصهر عمتها اش بغيتيها دير لا ما تقولش لي عمتها ما زهجش ليها بنتي باغاها تمشي تولدها صافي حبيبي صافي ودير لي شي حل شنو بغيتيني دابا دير لي شي حل سير جري ليها ولا سير كري ليها ولا جوجها مني تعزيز عليك شرا الدرجه واش عارف الخير اللي دارت فيا راه هي اللي كتبات ليا الدار هذه بسميتي شوف جوج كلمات غنقولهم لك وما غنعاودهمش يا انا يا هي في الدار واكيد دير فودنيك لا اختاريتيها يا عمر كتشوف هاد الكمال ولا كمات بنتك جوج كلمات قلتهم لك كيف نقول لك واحد الهضره نتمنى ما تقلقيش مني عمري ما تقلق منك كاين شي ام كتقلق على ولدها مهم اختي قول مالك شنو نقول لك ادوي انا غدا غنمشي نشوف لك واحد الدار نديرها لك نتكلف لك بالمصروف ديال الدار والكرا وكل نهار نجي نزور اختي ياك اخويا ياك فنيت عليك عمري وفنيت عليك شبابي وتجي وحده في الاخر شتت كلشي ياك مراد هذيك التمر اللي ضربت عليك هذاك الميناج اللي ضربت عليك باش تولي راجل في الاخر تجيب وحده راه ما بياش هي راه بيا ديك الدريه الصغير ياك اخويا ياك حبيبي تعرفي واحد الحاجه اختي انا مبغيتش نيتشم ديك الدريه كما تيتشمش انا صغير ياك انا خصني وخليتك تحس انك يتيم انا متزوج انا بنيت عليك شبابي بنيت عليك عمري حتى من الدار اللي عندك جبت عليك باش تكون مرتاح في حياتك وتجي وحده في الاخر تلوح اختك على قبلها ولكن انا كيف قلتي نتايا ما تكبرش بنتك يتيمة كيف كبرتي نتا يتيم انا فهمت راسي اخويا الحبيب كنتمنى لك تكون على خير في حياتك الله يسهل عليك لما تمتج لا تكري لي انت شي حاجه دابي غير انتي وهمتيني وعيشيني في كدوبك يا الحياة عمري ضنيت في حياتي هكا يصرالي عار عليك خليني ننا غير شوية
تمنيت نموت باش تفرحي وتهنيني. سحورك خلى الدنيا تظلام في عينيا. المرحومة وصاتني نتفكرها ونقعد نبكي. يقولوا لما ما باغي والو غي تسمح ليا. وش حال استنيت تكوني حلالي ليا وحدي. واليوم راكي معايا فرحانة مع لبالك بيا. طاية حمري شمع وقنديل قمرة واللي اللي وليت كنسمع ولات كطف في الجوانب. عجبك الحال ياكي؟ لا ما عجبنيش الحال ولكن ما درتش عايش ليا حياتها هذيك الدي اللي بغات. اسمع لا لا هذيك راه اختي امي وفيها كلشي وغرجت اختي للدار. ما ترجعش عندي للدار. ايوا خرج عليا من داري. نضحك عليك عفوا نفكرك الحبيب ديالك شويه. ما تعصبش ما تعصبش ليا الحبيب ديالي. شوف فيا عرفتي شنو الشرط الاول ملي بغيتي تتزوج بيا؟ اش قلت لك؟ تفكرتي ولا نفكرك؟ تكتب لي الدار سميتي انا وانت كتب شي هديه في سميتي انا. اذا دابا الا بغيتي تتبع اختك راه الباب كتعرفو وراه تصلحو جوج طلب وحده الجامعه جيبو شويه صرايفك. انا اللي حمار تخش فيك وغطاش في الحاجة اللي كانت مهمة في حياتي. ما عنديش وجه باش نتقابل معاك. أنا خليت لها كل شيء وجيت عندك. سمحي لي بزاف أختي حد ضحكات علي وكتبت لها الدار بسميتها. كنت مرفوع وما كنتش عارف راسي شنو كندير. عرفت شنو كتكون درت لها داكشي علاش خديت بحالي فهمت راسي. وانت راك خويا ووالدي وفيت عليك حياتي كامل. انت عارف شحال كنبغيك. عارف اختي وكان وعدك انني غنصحح الغلط ديالي. عارف ولدي راجل. عارفتي شحال كنت كنكالك كل نهار كنتفكرك. وليني اختي قولي لي شنو اللي خلاك تخرجي بحال هكا وتطلبي انت عمرها كانت لك. عادي اخويا يا ما طلبت ويا ما سهرت ويا ما بكيت ليالي على قبل. مابقاش كيبقى فيا هادشي. وران انت ولدي انا ميت عمرها ما غتفوتني ولا غادي نفوت. عرفتك غادي ترجع لي. عرفتك غادي تجي عندي. انا مراد اللي ربيته حنين وكبرته حنين ماشي هو هذاك اللي عطاني داك الوجه هذاك النهار. خبارك دابا ما بقاش هماني لا مراتي لا بنتي لا والو. عرفتيش علاش؟ داك العذاب اللي دوزتي عليا وديك التمارين اللي ضربتي عليا. خبارك واحد الحاجه ما كتهمني لا بنتي لا مرتي لا والو. حيت المراه غنجيب ما احسن منها والبنت نقدر نولد تميه ولكن اختي ما غيعوضهاش ليا الله. انا راه ماشي اختك مصدق. انا رميت وانت ولدي. نوضي اختي راني كريت واحد الدار نعيشو فيها انا وياك ونبداو بدايه جديده.